صل على محمد وآل محمد اللهم صل على کہ چن کے مالی نے معصوم کلیاں کتنا دلکش بنایا گھے سے گھیرا چن کے مالی نے معصوم کلیاں کتنا دلکش بنایا ہے سے گھیرا ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے باغ جنت سے آیا ہے سے گھیرا ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے باغ جنت سے آیا ہے سے گھیرا ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فقال فمن رغب عن سنتي فليس مني أو كما قال عليه الصلاة والسلام جناب محمد آفاق عالم صاحب کی دختر نیک اختر نیاب پروین کو میں نے آپ کی نکاح میں مبلغ 35 گرام سونا مہر جناب محمد فائق عالم صاحب کی وکالت اور جناب محمد آصف علی اور جناب مسعود رضا صاحب کی گواہی شہادت سے بحیثیت قاضی آپ کی نکاح میں نیاب پروین کو دیا آپ نے قبول کیا